نتعرف على يعني أهم الوسائل المستخدمة عصريا ل يعني ممارسة السحر. نعم. السحرة يتطورون باستمرار مع تطور الحال الموجود في المجتمعات، ويستغلون هذا التطور للوصول إلى مآربهم الذي هم يريدونها. طيب. فمثلا قديما كانوا يكتبون السحر على الورق ويسوونه يعني حجابا ويعطى للإنسان. طيب. الآن أصبحوا يستخدمون وسائل أكثر تقنية. مثلا عندنا السحر في الصورة مثلا، يعني الصورة الموجودة الآن عندك في الانستغرام أو عندك في تويتر أو عندك في التوبك حق الواتساب أو الفيسبوك، هل ممكن أن يعمل عليها سحر أو لا يمكن أن يعمل عليها سحر؟ هل يمكن؟ طبعا نعم يمكن. يمكن أن إذا سحبت هذه الصورة وطبعت وأخذت إلى ساحر وطلب من الساحر أن يعمل، هل هذه الصورة تصلح أن تكون مادة للسحر؟ طبعا أنا ذكرت لك أنه لابد من وجود ساحر ومسحور ومادة السحر. فهل الصورة ممكن أن تكون مادة للسحر؟ يعني يعمل عليها السحر؟ نقول نعم ممكن أن تكون مادة للسحر، لكن بأي درجة من درجات السحر؟ نعم تكون بدرجة ضعيفة جدا. متى تكون المادة قوية؟ عندما يكون المسحور حاضر؟ لا. متى تكون المادة قوية للساحر؟ إذا استطاع الساحر، يعني حسب طريقة مدرسته. شوف احنا عندنا حسب طريقة شيوخ اللي أخذوا عليها. تحدث لنا عن الطريقة الأفريقية والتي يمكن أن يكون من بينها سحرة سودانيين. سأتكلم الآن إذا كانت هذه الصورة موجودة، صورة شخص معين، إذا ذهب إلى أفريقيا كيف يتم سحره، وإذا ذهب إلى الدول العربية وشمال أفريقيا كيف يتم سحره، وإذا ذهب إلى أوروبا وشرق آسيا مثل إندونيسيا وغيرها كيف يتم سحره. حتى لا يخلط المشاهدين بأنك ساحر يا شيخ. لا. الله المستعان، هذا ابتلاء، لكن احنا نكشف. فإذا طبعت هذه الصورة وذهبت بها إلى ساحر وطلب من الساحر أنه يعمل سحرا لهذا. في أفريقيا يستخدمون طبعا السحر، يبنى الطلاسم والكتابة التي تتم على حروف اللغة العربية. حروف اللغة العربية 28 حرف، 7 منها ترابي و7 منها مائي و7 منها هوائي و7 منها ناري. طيب. إذن 7 هوائي، 7 ترابي، 7 ناري، 7 مائي. هذه تأتي بالصورة. يطلب منك الآن بعد ما تأتي بالصورة يطلب منك اسم صاحب هذه الصورة واسم أمه. هذا في أي مدرسة؟ في أفريقيا. في أفريقيا. طيب. فيأخذون أول حرف من اسم الشخص وآخر حرف من اسم الشخص. أنا أتكلم في أفريقيا، في السودان وأفريقيا. أول حرف من اسمه وآخر حرف من اسمه. آخر حرف من اسمه الأول ولا لا، من اسمه. الآن عثمان أول حرف ماذا؟ عين وآخر حرف نون. أعوذ بالله من السحر. ثم يأتون باسم أمه فيأخذون أول حرف من اسم أمه وآخر حرف من اسم أمه. ثم يجمعوا هذه الحروف ويرون أيهما ترابي. لا، ترابي ومائي وناري وهوائي. فإذا التقي حرفان، مثلا حرف النون وحرف نون آخر أو من السبعة النارية، عملوا السحر ناري. وإذا كانت الحروف الترابية أكثر عملوا سحر ترابي، وإذا كانت الحروف الهوائية أكثر عملوا سحر هوائي. كل هذا في الصورة. هذا كله على الصورة الآن، ويكتب القسم على الصورة ويوضع. ما لم يعرف الساحر الأفريقي، وانتبه معي هذه، ما لم يعرف الساحر الأفريقي اسم الأم واسم الشخص لا يمكن أن يعمل سحرا للصورة بتاتا. لابد أن يعرف الاسمين، لأن هذا الطريقة التي استخدم بها هذا الشيء. طيب. على هذا النهج لو أخذنا هذه الصورة إلى لبنان إلى المغرب، إلى الدول العربية، اليمن، الطريقة تختلف، لكن الأسلوب تقريبا مشابه. ترى عندنا مشاهدين في الوطن العربي الكبير الذي نسأل الله سبحانه وتعالى له الحفظ،
في لبنان، في المغرب، في كل البلدان العربية يشاهدونها. نعم، أنا أتكلم لهذا اللي أتكلم بخبرة، أعرف أن في مشاهدين، وأعرف أننا سنتكلم بأوتار حساسة. ممتاز. أنا ما يهمني، لأني أنا أعرف هذه المدارس وأعرف منابعها. طيب. ففي أفريقيا، في شمال أفريقيا، الدول العربية والدول سوريا والعراق ولبنان اليمن عمان ما يفعلوا هذه الطريقة، لكن شبيهة منها. يأتوا باسم الشخص، نأتي به بالصورة، يطلبوا الاسم واسم الأم، اسم كامل، اسمه واسم أمه كاملا. ثم يجمعوا هذه الحروف، يقسموها على التراب والماء والهواء والنار. يعني ما يأخذون الاسمين زي أفريقيا، يأخذون الأسماء كاملة، فيأخذون العين والميم والنون، مثلا عثمان، العين والثاء والميم والألف والنون والاسم كاملا، واسم الأم كاملا، ثم يجمعوا يخلطوا، يرون أيهما أكثر، الترابي أو الهوائي أو الناري أو المائي، فأيهما أكثر يعمل عليه السحر، فيكتب القسم على الصورة بأيهما أكثر. ثم أذكر لك بعد ذلك لماذا يختاروا هذا الشيء. طيب، هذه طريقة هؤلاء، وهي أقوى الطرق في السحر، لأنها تركز أكثر في عدد الحروف عن غيرها. أما في شرق آسيا، إندونيسيا وغيرها، حتى بعد سحرة أوروبا لا يفعلون هذا كله. طيب، ماذا يفعلون أولئك؟ نعم، يأخذون الاسم فقط للشخص، عثمان، ثم يقولون لك أي درجة من أنواع السحر تريد. إذا قلت أقوى درجة أخذوا حرف النون الأخير، فتدرج الدرجات قوة السحر من الأخير إلى الأول، فحرف العين أضعفها وحرف النون أقواها. ثم طلبوا مع الصورة أثرا آخر يجمع معها، ولا يكتفون في الصورة، لكن يعملون على الصورة، ولكن لا يكتفون، يحتاجون أثر من جسمه، من ملابس. وأنا أقسم لك الآثار، شعر مثلا، أقسم لك الآثار على قوة السحر الآن، ثم يعملون عليها السحر. لذلك بعض الخادمات اللي تأتي في المملكة العربية السعودية أو في الخليج، تأتي من إندونيسيا، تأخذ الصورة لكن تأخذ معها أثر، تحتاج أنها تأخذ معها أثر، لأن هذه مدارسهم يعملون على الصورة وعلى الأثر وعلى الاسم الشخص الواحد، حتى لو ما احتاجوا اسم الأم. بقي هنا سؤال مهم. الآن عرفنا، قبل هذا السؤال عرفنا أن الصورة لوحدها لا تكفي، لابد حسب يكون معها اسم أفريقيا. أيوة، اسم أم واسم أولي واسم أم لأفريقيا. نعم، وكذلك بنفس المستوى لكن بالأحرف كلها عربيا. نعم، وآسيويا وأوروبيا لا يحتاجون معها أثرا آخر. طيب، ما درجات الأثر؟ طيب، حتى نعرف قوة السحر. أقوى أنواع السحر ما أخذ من الشخص ولم يره إلا الشخص نفسه. مثل ماذا؟ مثل دم الحيض أو المني أو شعر العانة أو شعر الإبط. الدرجة اللي أخف ما أخذ من الشخص واطلع عليه الآخرين. مثل ماذا؟ مثل شعر الوجه أو شعر الرأس أو الأظافر. الدرجة اللي بعدها ما أخذ من الشخص وكان ملازما له. مثل ماذا؟ مثل ملابسه الداخلية. الدرجة التي بعدها ما كان ملازما للملابس الداخلية، مثل الثوب مثلا أو غيره من أو العباءة. ثم نمشي بهذا التدرج كلما ابتعدنا حتى نصل إلى الصورة مثل ما ذكرت لك، وبعد الصورة الصوت، وأقلها أنه يؤخذ من التراب الذي تمشي عليه، بشرط أن تكون حافيا. يعني تمشي حافي في مزرعة ولا شيء، يأخذون هذا التراب يعتبرونه أثر منك، ممكن أن يعملوا عليه السحر، لكنه أقل درجات التأثير في السحر، وأقواها ما أخذ من جسمه ولم يطلع عليه أحد إلا هو. لا حول ولا قوة إلا بالله. هذه أقوى أنواع الأثر الموجودة. الساحر بداية يحصل على مثل هذه. من المهم جدا للجمهور أنه يعرف أنه لا يمكن الساحر أن يعمل في الصورة لوحدها فقط، لابد معرفة اسم الأم واسم الشخص نفسه،
لابد أن يدعمه بأثر آخر، لكن الصورة هي دليل للشيطان أو للجان الخادم للوصول إلى الآخر. كما أن من الوسائل الحديثة، والسؤال كان عن الوسائل الحديثة، من الوسائل الحديثة استخدام الاتصال بالجوال. كيف يستخدم الساحر الاتصال في الجوال؟ يستخدم الساحر الاتصال في الجوال، طبعا الساحر يقدم قربان ويفعل قسم وحتى يحضر الجن، ثم إذا حضر الجن يتصل، يقول أنا أريد أن أتصل على شخص من السعودية، فيتصل: السلام عليكم، أنت مريض وأنت فيك كذا وكذا. الآن من يسمع؟ يسمع الشخص ويسمع الجن على السبيكر. فإذا استرسل الإنسان بالكلام معه، يعني قال أنا ماني مريض، أنت كذاب، أنت فيك شيء، أنا بدأ يكلمه، يقول أنا أريد أن أخدمك، أنا أريد. الآن يسمع المحادثة من؟ الجن مباشرة يأخذ نبرة هذا الصوت، ثم يبحث في السعودية على وين مكان هذا الشخص، بأي منطقة، في أي مكان، ثم يصل إلى أن يجد هذا الشخص ثم يبدأ يؤذيه. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. لذلك النصيحة المهمة جدا للأخوة الذين يسمعون هذا اللقاء، أنه إذا اتصل عليك الشخص لا تسترسل بالكلام معه، أغلق الجوال مباشرة، ولا تعاود الاتصال، ولا تصدق أنه أنت مريض أو فيك شيء. ممتاز.